هاد العلامة اللي قبلتي في الصورة هي علامة من علامات المنع، وكتعني بأنه ديك الطريق اللي قبلتي اللي فيها هاد العلامة ما كتدي ما كتجيب، يعني ممنوع عليا نتابع السير القدام، وكذلك ما غنلقى حتى شي سيارة جاية قبالتي. يعني هاد العلامة هادي كتمنع عليا نتابع السير القدام وكتعطيني واحد القاعدة، وعندها قاعدة أخرى خصنا نركزو عليها. هاد القاعدة ديالها كتعني بأن الطريق هادي كيستعملوها سيارات الدولة فقط، كالمطافئ، الشرطة أو الإسعاف، هما الوحيدين يعني سيارات الدولة اللي عندهم الحق يستعملوا هاد الطريق هادي اللي كتكون فيها هاد العلامة بالضبط. إذا نعقلو عليها مزيان، ممنوع المرور في الاتجاهين بجوج، ما غنلقى حتى شي واحد جاي قبالتي وما عنديش الحق نتابع السير القدام. ندوزو للعلامة الثانية اللي هي علامة مشهورة بزاف، ال interdit أو ممنوع السير في الاتجاه. هاد العلامة هادي نفس القاعدة العلامة اللي شفنا قبل، غير هو هاد العلامة هادي اش كتعني؟ كتعني بأن الطريق هادي ممنوع عليا فقط أنني نتابع فيها السير القدام، ولكن خصنا نركزو مع واحد القاعدة خاصة بها، راه ماشي نفس العلامة اللي فاتت في نفس القاعدة، يعني ممنوع عليا أنا نتابع السير قدام، داكشي علاش غنلقى السيارات جايين قبالتي، ممنوع المرور. هاد العلامة هادي كتمنع المرور على الراجلين بصفة عامة، يعني حنا كراجلين إلا كنا كنمشيو على رجلينا ولقينا هاد العلامة هادي، يا إما غنلقاوها في طريق السيار أو لا غنلقاوها في القنطرة. يعني هذا هو الدور ديال هاد العلامة هادي، كتمنع علينا المرور كالراجلين، قلنا غنلقاوها في طريق السيار، غنلقاوها في القنطرة، أو غنلقاوها في الأماكن اللي فيهم حركة السير سريعة جدا، كتمنع المرور على الراجلين. إذا الاسم ديالها هو ممنوع المرور على الراجلين بصفة عامة. علامة ساهلة وبسيطة، وحتى الأسئلة ديالها كيكونوا ساهلين بزاف. هاد العلامة هادي خصنا نعقلو عليها مزيان، راه كيحطوا عليها أسئلة في الامتحان، سميتها ممنوع مرور على العربات المدفوعة باليد. أغلبية الأخطاء اللي كديروا كتسميوها ممنوع مرور العربات المجرورة، هذه ماشي هي العربات المجرورة، هذه العربات المدفوعة باليد، ها هي العلامة ديال العربات المجرورة. إذا هذه غنسميوها ممنوع مرور العربات اللي كتجر الحيوانات. أنا كسائق سيارة فقط هاد العلامات كيقدموا لي معلومة بأن الطريق هذه راه ما غتلقاش فيها أي عربة كيجرها حيوان بطبيعة الحال. نركزوا مع هاد العلامة هذه، ممنوع مرور عربات نقل البضائع. إذا هذه العلامة من نلقاها أنا كسائق سيارة ما كتعنينيش، كسائق شاحنة كتعنيني وخصني نحترمها وما خصنيش ندوز بديك الطريق. هاد العلامة هادي ممنوع مرور جميع أنواع الدراجات بصفة عامة، لا العادية ولا السريعة. إلا كان ممنوع مرور الدراجات النارية العادية فكتمنع حتى الدراجات النارية السريعة باستثناء طريق السيار. ممنوع مرور على الحافلات كالكار أو الطوبيس بطبيعة الحال. إذا من نلقى هاد العلامة هادي نعرف بأنه ممنوع مرور الحافلات. أنا كسائق سيارة يمكن لي نتابع السير القدام،